ورحمة الله وبركاته. معكم من قناة ليلي. فيديو اليوم عبارة عن راح اسوي هذا وهذا، يلا نبدأ. استنوا الحين فتحته، فالحين راح ناخذ الحرف، ناخذ اللون. اول شيء ناخذ نسوي خاتم. اوكي، فراح اختار اللون وردي. اوكي، بعدين الحين بختار وردي مع أزرق. الحظ هذول راح استخدمهم. واحد، اثنين، ثلاثة.